يا بنتي نلعب لك room بالمنجل، ما بغاتش تفهم. وهذه ما تعرفش FX رامي، كي قلت لها نلعب لك room بالمنجل راهي حاطتني نضحك. بعثت لي هذا ال compte تاع Free Fire، قالت لي غير اربحني برك، قالت لي هذا فرح به اللي تحب. وانا تعرفوني ما نخممش، قلت لها نلعب لك room بالمنجل، تجيبي معايا زوج جولات نعتبر خسرت خلاص. وباينه اذا ربحناه ما تنساش ال abonné، المتابعه، وثلاثة explore. ال explore هذه اللي مدورين عليها. وزيد هذه ماهيش جزيريه، البنات الجزيريات شوي يلعبوا، هذه مروكيه شريكي ارواحي المغربيه. ويا جبت اول جوله، معناها درك نزيد تجيب معايا جولة واحدة نعتبر خسارتها. دركا يبدا اللعب الحقيقي، دركا تشوفي اللعب تاع رامي كيفاش داير. ارواحي تشوفي الكوزينة يا حسرة، شكون اللي حتربحني الكوزينة؟ وارواحي بالمنجل، يا اللعبة خلاص راح تولي غير بالمنجل، اول one tap بالمنجل، وهكذا نكونوا 1-1. وكيما نوصيكم ونعاود، اذا درنا لها ريمونتادا وربحناها ما تنساوش 3 explore والمتابعة والمتابعه. ويا على كوزينه تعرف تلعب، الاول مرة شفت كوزينه تعرف تلعب. اروح اروح، هذه صعيبة شوي خاوتي، هذه الكوزينة ما كنت متوقع منها one tap. شوفوا تخمام Free Fire تعتمد على العقل، كي يكون عندك عقل يخمم كلش ساهل. جماعة الجولة هذه نحاول نديها بالمنجل ونزيد بالرقصه. ارواحي تشوف بالرقصه one tap، ما حكمتش، نزيد نعاود ندير الرقصة، ما نقدرش. واش راك دير يا رامي؟ وشنو هذا اللعب؟ ويا بالرقصه وبالمنجل وما على باليش، ويا لعبتها روحها تعرف تلعب. انا اللعبة هذه ختمتها خلاص، ودركا بقات الجولة الحاسمة اللي حتحدد مصيري انا وهذه الطفلة، ودرك نوري لها one tap. وهنا تنتهي مسيره هذه الكوزينة بنتيجة 4-1.